مرحبا شباب، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. اليوم عندنا حلقة جديدة من قناتي. اذا تعرفوني منو اني؟ بهلول فيليب، صحيح؟ قبل ما نبدا بالحلقة اعطيكم مقدمة عنها. اكو وحدة راح احشش عليها، بس ما راح احط مقاطع مالتها. اول شيء على ال copyright لا يجيني، ثاني شيء اذا عرفتوها وردتوا المقاطع اذا ما عرفتوها وردتوا المقاطع مالتها انزل مقاطعها على الحلقة الجاية. بس شنو، هي اجنبية طبعا مو عربية، على مود احد يقول لي جاي تقلد من العرب وما ادري شنو، ما اقلد عرب، انا بقى على حلقات الاجنبية. راح نبدي بالتقليد. عرفتوها كتبوا التعليقات، ما عرفتوها اللي ما شايفها ويريد يشوفها ان شاء الله على الحلقة الجاية هم اقلد عليها وهم احط لكم فيديوهات لها، فيديوين على مود ما يصير copyright، لان عندها مشتركين هواي فاحتمال يصير copyright ما يصير، ما اعرف. لان تذكرت اكو حلقات قديمة مسحتها لان بسبب ال copyright مال الخليل كوميدي، واكو وحده ثانية اعتقد مال الغربان مالاتي، واكو ثالثة ما ادري رابعه، انا كم حلقة مسحتهن بسبب ال copyright. فهالمره ما اريد تروح ال copyright مالتي، فابقوا ويا الحلقة وراويكم التحشيش مالتي. هلا يوتيوب، شلونك يوتيوب؟ مرحبا يوتيوب، شو اخبارك يوتيوب؟ ابوكم شلونكم؟ اهلكم شلونكم؟ اهلكم شلونكم؟ مرحبا يوتيوب، ايش تسوي؟ تشتغل هسه؟ هذا اخضر، هذا اخضر، والله هذا اخضر، هذا اخضر ترى، والله هذا اخضر. شوف اخضر منه منقط الاسود، هذا اخضر، هذا اسود، وهذا اخضر، هذا سحاب، والله هذا سحاب، هذا اخضر واسود منقط. اللهم انطيني كل شيء، انطيني دعائي، انطيني دعائي، ادعي وان شاء الله يوصل دعائي. الله اكبر، راح اقوم اصلي. الله اكبر، هيك تسوي ترى ما لي. اللهم، بس يوم ما يدعو هيك يدعو، بس هي هيك تدعو، ما اعرف ايش. السلام عليكم. وعليكم السلام. اللهم حقق امنيتي وحقق لي كل شيء وسوي كل شيء وروح تعال والله اكبر وما ادري واي لا ان شاء الله توصل وما اعرف ليش شو وقت. حبايب مثل ما شفتوا الحلقة ان شاء الله عجبتكم، ان شاء الله انتشرت البسمة في وجهكم. إيه هكذا ما جاي يجي دود مو عندي، ان شاء الله تضحكون يكسر. استوني حلوة مو تخبر؟ اي تخبر ما بيت فد شيء. وين رحت؟ وين رحت؟ انا وين جاي ادور؟ وين رحت؟ بعدت عن حلقة كنت ادور على ارسنال. هاي هيك هاي يعني ان شاء الله طبت حلق. نلتقيكم اذا عجبتكم الحلقة، نلتقيكم بحلقة جديدة. باي.